السلام عليكم أصدقائي الأعزاء. اليوم غنقدم واحد القصة بعنوان لست أنا. قبل ما نمشيو لهاد القصة هادي ما تنساوش ديروا واحد لايك وتشتركوا في هاد القناة. ودابا بلا ما نطول عليكم يلا نمشيو لهاد القصة. علاش مشيت لهاد الطريق؟ هاد الطريق اصلا ما كانش ديالي من الاول، ولكن الفضول ديالي هو اللي جرني لهاد الشيء. قبل ما نبدا معاكم في هاد القصة هادي نبغيكم تسمعوا مزيان شنو اللي وقع وكيفاش توصلت لهاد البلاصة. بعد ما خرجت من القراية في وسط هادوك الظروف اللي كنت كنعيش، كانوا بزاف ديال الحوايج اللي مريت بيهم، ولكن انا بغيت نبدل حياتي في واحد الوقيته، وقلت علاش ما ندبرش على خدمة. كنت كنقلب بالنهار وبالليل ولكن ما كنلقاش. حتى لواحد النهار وانا غادي في الطريق وكنتصادف مع واحد الراجل وهو كيهز شي صنادق وعيط عليا باش نعاونو. وفعلا انا مشيت وعاونته في هذوك الصنادق وهزيت معاه. وكان هذا الراجل خدام في مكتبة، او بالمفهوم الصحيح هو مول المكتبة، واقترح عليا باش نخدم معاه في هذيك المكتبة. بطبيعة الحال انا وافقت وقلت الحمد لله اللي لقيت هاد الخدمة. وفعلا الغد لي في الصباح جيت، وكانت الخدمة ديالي هي نرتب الكتوبة ونحطهم في البلايص ديالهم. كنت كنقرا بزاف ديال الكتوبة في هادوك الايامات، حتى لواحد النهار ملي جا واحد الصندوق، وانا كنهز هداك الصندوق طاح ليا من ايدي وخرج منه واحد الكتاب. كان هداك الكتاب كيهضر على هداك الشي ديال السحر، وانا ما نكذبش عليكم سامع بهذا الشيء، ولكن هذاك الكتاب جر ليا الفضول ديالي وبغيت نقلب شنو فيه. ملي دخلت هذاك الصندوق شديت هذاك الكتاب وهزيته وديته معايا للدار. فداك الوقيته في الليل بديت كنقرا هذاك الكتاب وكنشوف الخبايا اللي كاينين فيه. في الاول ما فهمتش لهداك الكتاب حيت كانوا فيه الرموز بزاف وبزاف ديال العبارات، ولكن بقيت كنقلب على هادوك المعاني ديال هادوك الرموز. وفجأة لقيت كيفاش تحضر واحد الجن سميتو الجن الأحمر. ما عرفتش علاش جرني الفضول وقلت علاش ما نحضرش هذاك النوع ديال الجن. المهم هذاك النهار استعدت وبغيت نحضر هذاك الجن، وكنت هاز معايا القرآن. ما فهمتش علاش شنو اللي خلاني نهز القرآن وانا باغي ندير واحد الحاجة اللي كيخالف الدين ديالنا، ولكن في نفس الوقت كنت كنقول بان القرآن غيحميني من هذاك الشيء. وفعلا بديت كنقرا هذاك الشيء وشويه كنسمع واحد الصوت في ودني. هذاك الصوت كان كيقول لي شنو بغيتي؟ ما فهمت والو في هذاك الوقت. وشويه ويقول لي انت ماشي ولد هاد العائلة. رحت في الجنب ديالي اليسار ولكن ما لقيت والو، وما عرفتش هذاك الصوت كيفاش تدخل لعقلي. في نفس الوقت سديت هذاك الكتاب وتجاهلت كل شيء ومشيت ورديته للمكتبة. درت راسي بحال انا ما هاز والو، ولكن في نفس الوقت بقات هذيك الكلمة في عقلي كدور. انت ماشي ولد هاد العائلة. هذاك اليوم كنت كنكمل الخدمة ديالي وانا كل مقلق وما كادش نخدم هذيك الخدمة، باغي امتى نخرج. تلاقيت مع واحد الدري كنعرفو من شحال هادي، وقلت ليه على هاد الشي اللي وقع، وقال لي ما كانش عليك تحضر هداك النوع ديال الجن حيت هو كيوسوس في العقل. وقلت ليه بان هداك التحضير كان بواحد الطقوس، وقال لي الاغلبيه ديال الهضره اللي غيكون قال لك كذوب، ولكن غتكون كلمه وحده اللي صحيحه. وقلت ليه بان كلمه وحده اللي قال لي هي بانني ماشي ولد هاد العائله. بقى كيضحك وقال لي
انت واقيلا غير كتخيل. من بعدها قررت باش نجيب هداك الكتاب. الغد ليه مشيت وما كنلقاش هداك الكتاب في المكتبة، ما عرفتش شكون اللي خداه، وبديت كنقلب المكتبة كلها كأن الكتاب سرطاته الأرض. وانا راجع للدار حسيت براسي بأنني ماشي هو هداك. دخلت ودوشت كيف ما العادة ومشيت للبيت ديالي. شوية كنشوف هداك الكتاب حسيت بواحد الصدمة. شديت هداك الكتاب وخبيته في واحد المخزنة. وفي الغد لي وانا غادي كنشوف الام ديالي وهي غادية، ما عرفتهاش فين غادية ولكن بانت ليا غادية وكتشوف من موراها. كنت انا في هذيك الوقيته واقف في الجنب، هي ما شافتنيش وقررت باش نتبعها. بقيت غادي تابعها، تابعت ليا داخله لواحد المقبره وكانت واقفه على واحد القبر. بقيت غير كنشوف وكنقول هذاك القبر ديال من. شويه وهي تخرج ومشيت انا لهاديك المقبره، وقفت في هذاك القبر وكنشوف السميه ديالي. ملي شفت السميه ديالي تصدمت، واللي زاد صدمني كتر هو شفت التاريخ قبل ما نتزاد انا. حسيت بالارض كدور بيا وانا نجلس وبديت كنفكر وكنقول من نهار لقيت هذاك الكتاب وقريته وهذا الشيء كيوقع ليا، ولكن خاصني نمشي ونقرا هذاك الكتاب ونعرف شنو فيه ويقدر يجاوبني هذاك الشيء اللي حضرت. من بعدها قررت باش نعيط على الدري اللي كنعرفو. عيطت عليه وقلت لي بانني اليوم غنقرا هذاك الكتاب وغنسولو على واحد الحاجه اللي غريبه وقعات لي اليوم. قلت ليه على هذاك الشيء كله وهو حتى هو ما فهم والو. ملي جبنا هذاك الكتاب بديت كنقرا شويه وكنسمع هذاك الصوت في الودن ديالي. شتي شنو قلت ليك؟ دابا تأكدتي ولا لا؟ فسمعت هذاك الصوت تصدمت كتر وقلت للدري اللي حدايا واش سمعتي دابا شنو سمعت؟ قال لي ما سمعت والو. في هذاك الوقت عرفت بان هذاك الشيء كيحضر اللي محضرو واللي كيقرا هذاك الشيء ويقول لي خاصك تمشي دابا للمقبرة وتاخد هداك العظم ديالك. بقيت كنشوف وكنقول كيفاش غناخد هاد العظم ديالي، يعني الا بغيت نعرف الحقيقة خصني ناخد هداك العظم من المقبرة. قلتها لهداك الدري ولكن هو ما بغاش وقال لي تا واقيلا مسطي ولا هادشي اللي حضرتي سطاك كتر. المهم انا قلبت الهضره ودرت راسي بحال هكا نضحك وقلت ليه بان هذاك الكتاب ما فيه والو وانا غير اخترعت هاد القصه، ولكن انا اللي في عقلي هو بانني الغد لي في الليل خاصني نمشي وناخد هذاك العظم. ولكن ملي مشيت لمقبرة لقيت بان كاين واحد العساس تما كاين حاضي. بقيت مخبي وفاش بان لي هذاك العساس ديال المقبرة خارج مشيت وبديت كنحفر بواحد الحفير ديال شي واحد خارج ديال العقل. تلقيت هذاك العظم وكانت واحد الريحة خايبة بزاف. هزيت هذاك العظم ودرتو في المحفظة ورديت التراب دغيا ومشيت كنجري بحال شي هبيل تا وصلت للدار. ملي وصلت للدار هزيت هذاك الكتاب وبديت كنشوف كيفاش نحضر هذاك الشن. حضرت هذاك الشن ويقول لي دابا مزيان ملي جبتي هاد العظم ودابا غنقول لك شنو غدير. في هذاك الوقت ملي سمعته بديت كنقول ليه شنو غندير دابا، ويقول لي دابا غتقرا هاد الصفحة هادي وغتشد العظم في ايدك. وفعلا درت هذاك الشيء اللي قال لي. بديت كنقرا في هذيك الصفحه وشاد هذاك العظم. شويه هاد المره بان لي واحد الولد تقريبا كيشبه ليا
ولكن بواحد الصورة اللي شفافة، وكان شوية كيخلع. بعدا كان شوية قريب ليا في الشبه، ولكن كان شفاف. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش شناهي شفاف، هي واحد الحاجة اللي كتكون كتبان باهتة. فهداك الوقت بديت كنسولو شكون نتا، واش نتا هو انا ولا شكون، ويقول لي أنا أخوك. تعجبت فاش قال لي بانه هو خويا ومات قبل مني، ولكن الاب ديالي والام ديالي سموني عليه، وهما عمرهم ما قالوا لي بانهم عندهم ولد وهو الاخ ديالي اللي مات من شحال هادي. فهداك الوقيته انا حسيت براسي بحال خفت، وانا نسول وانا نقول ليه كيفاش تمتي، ويقول لي هادشي ماشي ذوقك. بغيت نعرف منه ولكن هو ما بغاش يقول لي، وشويه واختفى. ومن بعدها وانا نسمع واحد الصوت في ودني، ودابا قلتلك كاع داكشي اللي بغيتي تعرف. انا هو الجن اللي عذرتي، ودابا غتعطيني انا داكشي اللي بغيت. شويه بديت كنشوف بان الدار كتحرك كلها، وانا نشد هداك الكتاب وبديت كنشوف في هداك الشيء اللي مكتوب فيه، ولقيت بان هداك الجن الاحمر كينفذ لك هداك الشيء اللي باغي تعرف، وخاصك تعطيه المقابل. والمقابل كان هو هداك الزئبق الاحمر، وإلا ما عطيتيش هداك الزئبق الاحمر كيحرق الدار كلها. وهذا الشيء اللي وقع. العافية بدات كتشعل في الدار كلها، وانا هربت وخرجت، وبقات العافية تشعلات في الدار كلها. جاو رجال الاطفاء وبداو كيطفيو في هذيك العافية، ولكن العافية كانت كتشعل بواحد القوة اللي كبيرة، بحال شي حد كيشعلها. انا عارف في عقلي بان هذا الشيء ماشي فعل طبيعي، حيت كانوا الجن هما اللي كيتلاعبوا بهذيك العافية. بدات هذيك العافية كتطفى شوية بشوية شوية، وانا نتفكر بان الاب والام ديالي كاينين لداخل، وبديت غادي كنجري ودخلت للدار، ولقيت كلشي رماد. وكان هداك اللي في الفرق ديال الاطفاء كيمنعني باش ما ندخلش، ولكن قلت لي بان الاب والام ديالي كاينين، ودخل معايا، ولكن لقينا بانهم للاسف تحرقوا. جيت حدا النافذة وجلست، وحسيت بان ركابية فشلوا. فعلا عرفت الحقيقة، ولكن باش عرفت هاد الحقيقة ضيعت اغلى ناس من حياتي، وندمت على الفضول اللي اداني لهاد الشي كله. واحد العقل كان كيقول لي السبب هو انا، تمات والديا بالفضول ديالي. واحد العقل اخر كيقول لي ولكن ماشي انا اللي قتلتهم. والى هنا اصدقائي كنساليو من هاد القصة. نتمنى تكون عجباتكم هاد القصة والمغامرة اللي فيها، والفضول كما كنعرفو بعض المرات كيدينا لشي حوايج زوينين وكنعرفو الحقيقة، ولكن بعض المرات كيخرج علينا وكنصدقو مآدين شي ناس اللي عزازين علينا. المهم الى عجباتكم هاد القصة ما تنسوش ديروا واحد لايك وتشتركوا في هاد القناة، ونتلاقاو ان شاء الله في قصة اخرى جديدة في قناة شعب رعب.